دلوقتي عمرو. ايه ده؟ اتصلت علينا ياسمين؟ رد عليا اللي سمعته ده بجد؟ اشارة رحت وانا في الشارع؟ شارع ايه بس يا بنتي اللي بتتكلمي عليه؟ ما انتوا قاعدين معززين مكرمين اهو. ايه ده؟ انتوا هتمشوا ولا ايه؟ ده انتوا مالين علينا البيت. والله برافو عليك يا لولا. حبيبتي انا عايزك تهدي علشان نعرف نفكر. اهدى ايه يا بابا؟ اهدى ايه بالبال والمصيبه اللي احنا فيها دي؟ شايف يا عم؟ شايف؟ لسه ما تعرفش اي حاجه وبتعمل ايه؟ معلش انا عايزك تهدى كده وتعالى نفكر. اقعد. بص حضرتك احنا عندنا اوبشنز كتير قوي. وحقيقة قلت لي عندك 3 تواليت. اوكي طيب، وبالنسبه للبيمنت بلان كمان مش هيبقى فيه مشكله، يعني انا عندي تسهيلات كتير اقدر اعملها لحضرتك، فهيك ممكن تشوف وترد عليا. ماشي اوكي، متشكر جدا. ميرسي يا فندم، اشكرك. اتفضل. صباح الخير. صباح النور. اتفضلي. ده ايه ده؟ دي القهوه بتاعتك، لاحظت وانت داخله بيها كذا مره الصبح فجبتها لك مخصوص. والله ميرسي، بس انا شربت القهوه بتاعتي خلاص. طيب وايه يعني؟ نشرب سوا تاني ولا انت بتخافي تسهري؟ هو في حاجه ولا ايه؟ لا ده العادي بتاعي، بحب ادلع نفسي وادلع اللي معايا. سوري؟ قصدي يعني اللي شغالين معايا. تقدري تقولي ان دي طريقتي في الاداره. والله مش عارفه، اصل انا واخده على طريقه اداره الوالد اكتر. بيسلم عليكي بالمناسبه. ربنا يقومه بألف سلامة، بقى سلم لي عليه. أكيد. حضرتك محتاج مني حاجة؟ لا ممكن تفضلي. بعد إذنك.